عمرك حلمت إن التاريخ مسلسل تلفزيوني عبارة عن حلقات، كل حلقة بتفك لك عقدة من عقد المنهج؟ أنا جاي دلوقتي أحقق لك الحلم ده وأقدم لك مسلسل التاريخ بين إيديك. بعد ما كان همك بس تنجح هتقفل التاريخ. يلا بينا. هو ليه التاريخ ما ينفعش يكون حدوتة أو حكاية نعملها في مسلسل والمسلسل ده يكون حلقات؟ بدل ما ناخد المحاضرة جزء واحد تكون متقسمة لحلقات، كل حلقة بتتكلم عن جزئية معينة، والجزئية ديت هتفيدني إن أنا أفهمها لوحديها وأقدر أستغلها إن أنا أحل. جاتني الفكرة ديت امبارح وأنا بسمع المسلسل، عشان كده النهاردة جيت وصورت لك حلقتك، حلقة مراجعة ليلة الامتحان على هيئة مسلسل بيتكون من 17 حلقة، كل حلقة هتتكلم عن جزء معين في المنهج. عايزك حضرتك تكون فايق ومجهز أدواتك، عايزك تكتب معايا كل تفصيلة هنقولها في كل حلقة من حلقات المسلسل. النهاردة مسلسلنا التاريخ بين إيديك، مسلسل هيخليك تقفل التاريخ. حضرتك لو كنت معانا من البداية ومذاكر التاريخ وفرمه، أو ما كنتش تعرف أي حاجة خالص عن التاريخ، المسلسل ده بعون الله اللي هيخليك مش بس تنجح، حضرتك هتقفل وتاخد الدرجة النهائية. شرط حضرتك تكون مركز معانا وبتكتب التفاصيل أول بأول. بطلب منك طلب إن حضرتك تسيب لنا كومنت تقول لنا رأيك وأكتر معلومة أنت استفدت بيها كانت في الحلقة الكام. يلا بينا ونروح مع بعضنا وأحداث المسلسل. نبدأ مع بعضنا مسلسلنا، وقبل ما ندخل على الحلقات هنبدأ بالتتر. التتر ده بيكون مكتوب فيه الشخصيات اللي شاركت في المسلسل، وهنبدأ شخصياتنا بالأسماء اللي كانت معانا في الترم كله. أول واحد اتكلمنا عنه اسمه ويل ديورانت، وحضرتك ده اللي اتكلم عن الحضارة وقال إن هي نشاط اجتماعي، وكمان ربط بين بناء الحضارة ومين والأمن. قال لك طول ما في أمن وأمان نقدر نبني حضارتنا. تاني شخصية من الشخصيات اللي شاركتنا في مسلسلنا مانيتون السمنودي. ومانيتون السمنودي ده عايزك تعرف ان هو كان مؤرخ مصري، اتكلم وكتب الأحداث اللي حصلت في مصر لأنه عصرها، كتب حاجات هو كان موجود فيها. وبص معايا كده، عايزك تعرف كمان إن كان في مؤرخ تاني اسمه هيرودوت. بس ده بقى مؤرخ يوناني عاش في مصر واتكلم عنها. طب اتكلم عنها في كتاب اسمه تمحيص الأخبار. اتكلم عن مصر في الفصل الثاني من الكتاب. كتب ايه عن مصر؟ كتب عن حياة مصر السياسية، أسماء الملوك، اتكلم عن المناخ، اتكلم عن كل حاجة تخصنا. طب في ناس تاني أبطال شاركتنا المسلسل؟ لا ده كتير، حضرتك اصبر معايا شوية كده عشان نعرف مين كان معانا في المسلسل. عندنا شاركنا في المسلسل هوميروس، وده شاعر إغريقي، عمل حاجة اسمها الإلياذة والأوديسا، وده شعر اتكلم فيه تمام عن السياسة في اليونان. مكملين مع بعضنا الشخصيات، استحملنا بقى. كان معانا في البطولة الملك مينا
أو نعرمر. ونقدر نقول إن الملك مينا ده موحد القطرين. من ضمن أعماله كمان إن هو بنى عاصمة جديدة اسمها منف، هنتكلم عنها بالتفصيل. ولنا في شخصيات تاني نقدر نقول كان عندنا أمنمحات الأول، وده بنى عاصمة جديدة اسمها أسيتاوي، ودي بناها لأغراض سياسية واقتصادية. هنعرف ده بعد شوية، بس خلينا في الشخصية. أمنمحات الأول، وده من ملوك تمام الدولة الوسطى. كمل معايا يا مستر الشخصيات، مكملين مع بعضينا. عندنا منتحتب الثاني، ده فيه شبه، اكتب كده، من نعرمر، لأنه وحد القطرين مرة أخرى. لأن جت فترة سيطرة العصر الانتقالي الأول، سيطر تاني حكام الأقاليم وكان ليهم النفوذ، فده رجع وخلى مصر حتة واحدة. يبقى منتحتب الثاني شبه نعرمر في توحيد القطرين وأعاد استقرار الدولة. طب ده كان في أنهي عصر؟ الدولة الوسطى. مكملين مع بعضينا الشخصيات، اوعى تزهق وتمل، بس ده هيفيدك جدا وهيخليك تعرف تحل بكل سهولة، عشان قلنا هدف المسلسل ان انت تقفل مش بس تنجح. بص معايا، سنوسرت الثالث، أمنمحات الثالث، ودول كان ليهم دور اقتصادي وتجاري، ودول كانوا في عصر الدولة الوسطى اللي اسمها الرخاء الاقتصادي. تعالوا اقول لك تكات للاتنين كده. يعني عندك مثلا أمنمحات الثالث، ده هو اللي كان ليه دور في بناء سد اللاهون. عندك سنوسرت الثالث، بص كده، من ضمن أعماله إلغاء التوريث لمهنة حاكم الإقليم. يبقى مين اللي ألغى توريث حكام الأقاليم؟ سنوسرت الثالث. تمام. مين اللي بنى سد اللاهون؟ تمام، قلنا أمنمحات الثالث. حلو الكلام؟ تمام. ندخل بعد كده على شخصيات تانية. أحمس قاهر الهكسوس، ده عايزك تعرف إن هو كان في عصر الدولة الحديثة، وده إنجازاته معانا في المسلسل إن هو هزم الهكسوس وطردهم خارج مصر. رجع للجنوب بعد ما طرد الهكسوس ومات هناك. ضيف شرف في المسلسل. ندخل بعد كده على حد تاني. عندنا تحتمس الثالث، وعايزك تعرف ان ده كان بطل عظيم. ده في عهد مصر كانت امبراطورية، يبقى في عهد مين مصر كانت امبراطورية؟ تحتمس الثالث. ايه اللي حصل كمان عشان تعرف الاحداث؟ انتصر
على تمام أمراء سوريا بقيادة أميرهم أمير قادش في معركة مجدو. فده كان قائد عسكري عظيم. مين القائد العسكري العظيم اللي زيه؟ ندخل لشخصية تانية اسمها رمسيس الثاني، وده حضرتك تمام انتصر على الحوثيين في اليمن، وبعد ما انتصر عليهم عمل معاهدة سلام. فده أعماله شبه القائد العظيم السادات، لأنه انتصر على إسرائيل وعملنا معاهم معاهدة سلام بعد الانتصار، بعد فرض القوة. عندي بطل من الأبطال اللي شاركونا المسلسل، رمسيس الثالث، وده حضرتك انتصر في معركة بحرية بأسطول مصر. والمعركة دي كانت ضد شعوب البحر المتوسط قبالة الدلتا، وانتصرنا فيها على شعوب البحر المتوسط. تعال نتكلم على شخصية تانية مهمة، إخناتون أو أمنتحتب الرابع، صاحب الثورة الدينية. دعا لعبادة إله واحد وهو الإله آتون. حصلت ثورة عارمة ضده من تمام أنصار الإله آمون من الكهنة. حلو. ندخل على شخصية تانية وهي حور محب. وده اللي قضى على الفوضى اللي حصلت بسبب إخناتون. طب قضى على الفوضى ازاي؟ لما عمل تشريعات، يعني قضى على الفوضى بالقوانين. تمام. طب القوانين دي كان هدفها ايه؟ تجيب في البلدي كده حق الفلاح. الفلاح كانت حقوقه ضيقة، وكمان عشان يحقق الاستقرار، كمان عشان كان فيه تمام ظلم ورشوة وفساد، يقضي على الفساد. تمام. ندخل بعد كده لشخصيات تاني شاركتنا، ده مهم ده وسجلوا معايا. شخصية اسمها أبسماتيك الأول ونخاو، ودول جم في عصر اسمه عصر النهضة. عصر النهضة دي الأسرة 26، يعني نعرف من كده إن هم كانوا في العصر المتأخر اللي كله ظلام، بس حضرتك في وسط الظلام ده نور. وجي نخاو اللي عمل تمام عن طريق بحارين من فينيقيا ان هو يلف حوالين افريقيا لاكتشافها، وكده يبقوا المصريين هم اللي اكتشفوا تمام طريق رأس الرجاء الصالح قبل
الأمريكان قبل البرتغاليين. يبقى حضرتك تمام عرفنا دول كان موقعهم فين. تعال نتكلم عن شخصية تانية كمان قبل ما ندخل على البطولة النسائية. بص معايا كده حضرتك، كان معانا حرخوف. مين حرخوف ده يا مستر؟ حضرتك ده كان بيرسل رئيس بعثة تجارية لشمال السودان، يعني كان ليه دور في التجارة، وده كان بيبعث في الدولة القديمة. هندخل بقى على البطولة النسائية اللي شاركونا في المنهج والمسلسل، ونبدأ بحتشبسوت. دي كان ليها دور سياسي حضرتك لأنها ملكة. أبرز أعمالها كان في التجارة، كان بتحب التاجر مع بلاد بوند. أشهر تجارتها كان في الأخشاب، خشب الأبانوس اللي كنا بنجيبه من بلاد بوند. ومن ضمن رحلاتها اللي كانت لبلاد بوند جابت حاجات نادرة زي زرافة وقرد وأسد. في حد تاني شاركنا من النساء أكيد. تيتي شيري وإياح حتب، جدة أحمس وأمه. ودي كان ليهم دور عسكري لأنهم هما اللي حمسوا أحمس. بص أحمس كده، هما اللي حمسوه علشان يقدر يكون جيش ويحارب الهكسوس. كمان الستات شاركتنا في المسلسل مش في دور سياسي ولا عسكري فقط، ولكن في دور ديني. إيزيس معبودة عامة عالمية. وكمان عندنا الإلهة معت رمز العدالة. في كمان بطولة نسائية شاركتنا في المسلسل، اسمها ايه؟ مارت إخناتون، بنت إخناتون. دي كانت شغالة كاتبة، وده بيقول لك ازاي ان الكتابة كانت مهمة عند جدك المصري القديم. في كمان سنوسرت الأول، وده كان ليه دور. عمل ايه سنوسرت الأول ده؟ جاب شمال السودان وقسمها الأقاليم زي مصر بالظبط. دي أشهر الشخصيات اللي شاركت معانا في المسلسل. ده الجزء الأول من التتر الشخصيات. هندخل على الجزء الثاني من التتر واللي هو بيتكلم عن الأماكن. يلا بينا. الجزء الثاني من التتر وهنتكلم فيه عن الأماكن اللي تم فيها التصوير والأحداث. إيه هي الأماكن اللي تم فيها التصوير والأحداث؟ هنبدأ بطيبة عشان أنا بحب الأقصر، وحضرتك ديت نعرف إن هي كانت عاصمة، كانت مركز لعبادة الإله آمون. فهنا ده حضرتك بص كده شق ديني، وهي عاصمة فده شق سياسي. كانت كمان فيها فنانين مصر فده شق ثقافي. وحضرتك تم فيها تكوين الجيش اللي حارب الهكسوس فده شق عسكري. ده كله يخص أول مكان عندنا طيبة. صورنا فين تاني ورحنا فين؟ هنعيش في أماكن كتيرة
فخلي بالك معايا. منف. ومنف ديت هي العاصمة اللي بناها نعرمر، وبناها أدام عاصمة لأسباب سياسية وكمان لأسباب عسكرية. يبقى تحفظ معايا إن منف عاصمة بناها نعرمر لأسباب سياسية وعسكرية. سياسية لأنها عاصمة، عسكرية اختارها في الجيزة في وسط مصر عشان يأمن الحدود من جميع الاتجاهات، فدي اسمها أسباب عسكرية. عندنا كمان عاصمة تاني اسمها أسيتاوي، ودي بناها أمين محات الأول، وقلنا إن ده من الشخصيات اللي شاركتنا في مسلسل النهاردة. ودي بنيت لأسباب أدام عاصمة سياسية واقتصادية عشان اخترناها في الدلتا عشان الزراعة. نكمل مع بعضينا أماكن التصوير والأحداث. أواريس دي مكانها الشرقية، ودي كانت عاصمة مصر أيام الهكسوس، كانوا متخذينها الهكسوس عاصمة ليهم. يبقى أواريس دي وحشة، عاصمة الأعداء. وعايزك تعرف بما إننا اتكلمنا في النقطة دي إن مصر في الوقت ده كان ليها 2 عاصمة، واحدة للأعداء أواريس، وطيبة اللي احنا لسه متكلمين عنها للمصريين. ده كان في العصر الانتقالي الثاني. نروح لمكان تاني جبنا سيرته، أخي تاتون، ودي حضرتك تل العمارنة في المنيا، ودي العاصمة اللي بناها إخناتون عشان يعملها مركز لعبادة آتون. فدي نشأت لأسباب طبعا عاصمة سياسية دينية، بناها عشان ينشر الديانة الجديدة الآتونية. حلو الكلام. نطلع من المنيا على أسوان. عايزك تعرف إن احنا اتكلمنا عن أسوان في التجارة لما قلنا احنا اخترنا أسوان وعملناها مركز لتبادل السلع بين مصر والسودان. ليه؟ تقول لي الأسباب جغرافية، مكانها هي قريبة ما بين مصر والسودان، هي اللي في المنتصف. عايزك تتكلم عن أهل النوبة وتعرف تمام إن دول كانوا بارعين في رمي القوس، تاستيو وتاستي، قوس ورامي القوس. عايزك تعرف إن احنا اتكلمنا عن بلاد فينيقيا، وبلاد فينيقيا ديت كنا بنستورد منها الأخشاب، خشب الأرز. لازم تعرف إن خشب الأرز ده هو اللي كنا بنجيبه من فينيقيا، والدليل على كده سينفرو اللي بعت 40 سفينة عشان يحملهم بخشب الأرز من بلاد فينيقيا. هنتكلم عن مكان تاني جبنا سيرته في المنهج، بلاد بوند، وده اللي استوردت منه حتشبسوت الأخشاب، كنا بنستورد منهم خشب الأبانوس. فعايزك تعرف إن الخشب المصري كان رديء، فاستوردنا الأخشاب من فينيقيا ومن بلاد بوند. كمان عايزك تعرف إن حتشبسوت بعتت لهم 5 سفن اللي جم محملين بالزرافة والأسد والكلام ده كله. ماشي. كمان قلنا
مسلسلنا ده كان فيه جزء اتصور في ليبيا، وليبيا كنا بنجيب منهم زيت الزيتون، كنا كمان بنجيب منهم الماشية عشان نذبحها وناكلها، فليها علاقة بالغذاء. كمان اتكلمنا عن السودان، كنا بنتاجر معاهم، تمام، ونجيب منهم ايه؟ البخور وادوات التحنيط. ادوات التحنيط كنا بنجيبها من السودان. حلو الكلام، كلام جميل. كمان جبنا سيرة الفيوم اللي بيننا عندها سد اسمه اللاهون، والسد ده كان ليه علاقة بزيادة الرقعة الزراعية، يعني اقتصاد، وكان ليه علاقة تمام بإنشاء مدن جديدة، يعني عمران. يبقى سد اللاهون كان ليه أهمية اقتصادية وعمرانية، وكان في الفيوم. حضرتك كده اتكلمنا في التتر عن الشخصيات اللي شاركت مسلسلنا، تمام، وكمان الأماكن اللي تم فيها التصوير. عارفك عايز تسمع الحلقة الأولى، يلا بينا. وجينا لكم والحلقة الأولى، متحمسين طبعا، عارفكم هتموتوا تسمعوا المسلسل. الحلقة الأولى بعنوان الحضارة مش ثابتة في مكان. عايزك تعرف إن الحضارة فعلا مش ثابتة في مكان، دي الحضارة بدأت في الشرق القديم. يعني حضرتك إيه هي بلاد الشرق القديم؟ مصر القديمة، العراق القديمة، بلاد فارس. دي كانت بداية الحضارة. يبقى هتكتب هنا دي بداية الحضارة، نهضة الحضارة، تمام؟ بداية ظهور الحضارة كان في مصر القديمة. طب حضرتك الحضارة استقرت هناك وسكتت؟ قال لك لا، شوية زهقت وراحت ماشية واخدة بعضها رايحة للغرب. راحت لمين في الغرب؟ راحت لبلاد اليونان وبلاد الرومان، ودول يعتبروا آخر حضارات، تمام، العصر القديم. خلاص الحضارة مشيت من الشرق وراحت على الغرب، تقعد وتسكت شوية ترجع تاني الشرق، أنا زهقت. بس رجعت للشرق، تمام، مع الفتوحات الإسلامية. بص كده، على يد الحضارة الإسلامية قعدت عندنا هنا في الشرق 1000 عام. أهلا بك يا حضارة، لا أنا زهقت ماشية كمان. راحت سايبانا ومشيت مرة تانية للغرب. راحت فين في الغرب؟ حضرتك راحت على أوروبا، وده كان في العصر الحديث مع بداية النهضة الأوروبية والثورة الصناعية، واستقرت هناك والحمد لله. هديت شوية كده ومش راضية تروح تمشي ولا تيجي، تقريبا رجلها وجعتها. يبقى تاني من الشرق، تمام، للغرب، ثم رجعت تاني الشرق مع الانتصارات الإسلامية والفتوحات الإسلامية، بعد كده رجعت للغرب. ودي كانت الحلقة الأولى بعنوان الحضارة مش ثابتة في مكان. وصلنا مع بعضينا للحلقة الثانية اللي اسمها أحداث وعصور. عايز أقول لك إن مؤرخين التاريخ قسموا العصور إلى 4 عصور. إيه هما؟ يلا نشوف مع بعضينا. العصور القديمة، العصور الوسطى، العصور الحديثة، وكمان عندنا التاريخ المعاصر أو العصر المعاصر. عندك العصور القديمة ديت اللي تم فيها بناء المقابر وبناء الأهرامات، اتعلمنا فيها الكتابة، بداية التاريخ. يبقى كده عايزك تعرف إن دي كده كان فيها بداية تعلم الكتابة، تمام، بداية الاستقرار، تمام، بتعلم الزراعة، بناء المقابر زي الأهرامات. دي حاجات بتميز العصور القديمة، وعايزك تضيف التكة دي كده يا حمادة، تعرف إن هي تم ظهر فيها الديانة المسيحية في العصور القديمة، واليهودية كمان. يبقى ظهرت الديانة المسيحية واليهودية في العصور القديمة. فل.
دخلنا للعصور الوسطى، ودي كان يغلب عليها الطابع الديني. ازاي؟ حضرتك ظهرت المسيحية في العصور القديمة لكن انتشرت في العصور الوسطى، فهنا انتشار المسيحية. ظهور الإسلام وانتشاره، يبقى العصور الوسطى دي ظهر فيها الإسلام وانتشر، لكن العصور القديمة ظهر فيها الديانة المسيحية واليهودية، لكن المسيحية انتشرت في العصور الوسطى. أي فتوحات إسلامية يكلمك عنها دي تخص تمام على العصور الوسطى، الفتوحات الإسلامية. تمام. عندنا العصور الحديثة، وهنا عايزك قبل ما ندخل على الحديثة تعرف إن العصور الوسطى دي كانت أوروبا ظلام، مفيش علم. دخلنا العصور الحديثة وابتدى يحصل تقدم اهو. فين؟ في اوروبا ابتدى يحصل، تعالى كده تمام، العصور الحديثة نهضة اوروبية، نهضة ادت لثورة صناعية. حلو، عندنا صناعة، عايزين موارد خام، نروح نشتري منين؟ طب وليه نشتري؟ تمام، أولا نعمل حركة استكشاف كده، نشوف مين اللي عنده موارد خام. كشوفات جغرافية، هندور نشوف الأماكن اللي فيها موارد خام، ونشوف السوق هنبيع تم فيه الموارد اللي هنصنعها دي لمين. تمام. فبعد كده لقينا ان افريقيا هي اللي عندها الموارد، افريقيا قارة غنية بالموارد. طب دي افريقيا على قدهم، احنا مش هنبيع ولا نشتري منهم، احنا هنعمل احتلال. واحتلال باللغة العربية تساوي كلمة استعمار لافريقيا. ودول بالترتيب نهضة اوروبية ادت لظهور ثورة صناعية، حركة كشوفات جغرافية، نشوف اماكن فيها موارد خام، هوب احتلناها. تمام. دخلنا بعد كده على التاريخ المعاصر او العصر المعاصر، وده نعرف ان كان عصر تناقضات. ليه تناقضات؟ لان كان في اشياء ايجابية وفي اشياء سلبية. يعني حضرتك العصر ده مثلا كان فيه تقدم علمي رهيب، تمام، دي حاجة حلوة، حاجة حلوة. تمام. العصر ده كان فيه كشوفات، بس حضرتك فضائية، ده احنا طلعنا القمر، اكتشفنا الكواكب. يبقى لما يقولك اكتشفنا مدن جديدة ده عصر حديث، لكن لو اكتشفنا كواكب جديدة طلعنا للقمر ده عصر معاصر. تمام. كان فيه كشوفات بس خاصة بالفضاء. تمام. دي حاجة حلوة، اكيد دي حاجة حلوة، تقدم العلمي وصول للقمر دي حاجة حلوة، بس كان في سلبيات. اول ما يكلمك عن اضرار العلم، الامراض المنتشرة، اي سلبية مثلا من سلبيات التلوث، تعرف ان ده عصر معاصر. عشان كده كان بنقول فيه تناقضات. كمان البلدان اللي احتلوها في العصور الحديثة تمام حصل لها تمام استقلال، يبقى ابتدى يحصل استقلال. استعمار ده تمام عصور حديثة، لكن عندك استقلال من الاستعمار لحضرتك عصور معاصرة. تمام. ورجعنا مع بعضينا والحلقة الثالثة بعنوان ادرس تاريخ هتروح المريخ. ايه ده؟ هو التاريخ ده مهم؟ طبعا، ودراسته مهمة جدا. ايه هي اهمية دراسة التاريخ؟ ده عنواننا اللي هنتكلم عنه في الحلقة الثالثة. حضرتك لما بندرس التاريخ بتعود علينا 4 اهميات. اول حاجة القدوة الصالحة، استخلاص العبر، الشعور بالمسؤولية، البعد عن التعصب. تعالوا نعرفهم مع بعضينا واحدة واحدة. القدوة الصالحة هنا بتتكلم ان انت بتدرس تاريخ اشخاص وازاي ان هم كانوا مؤثرين، فبتاخدهم قدوة ليك. هنا بيكلمك عن اعمال شخص، زي مثلا لما تقرأ كده في كتب التاريخ عن السادات واعماله وازاي قدر يطرد تمام اسرائيل من مصر ويرجع لنا سيناء، فحضرتك ممكن تاخد السادات قدوة في حياتك. قدوة يبقى شخص بنتكلم عنه.
ذات أعمال جيدة. حضرتك أبسط الأمور لو اتكلمنا عن الأنبياء، فدول أفضل قدوة لينا في الحياة. تاني نقطة استخلاص العبر. زي ما قلت لك هنا انت بتستفيد من شخص معين تاخده قدوة في حياتك، هنا انت بتستفيد من مجتمع معين. تمام؟ كان عنده مشكلة وانت استفدت من خبرته في ازاي حل المشكلة دي. ممكن تكون انت المجتمع نفسه. فمثلا لما نيجي نشوف مثلا مصر، إسرائيل حاربتنا في سنة 67 وضحكت علينا واحتلتنا. لما نيجي نحاربها في 73 أكيد مش هنقع في الأخطاء اللي وقعنا فيها في 67. شوف احنا اتعلمنا من خطأنا، يبقى حضرتك ده استخلاص عبر. اتعلمنا من خطأ مجتمع تاني فده برضه استخلاص عبر. يبقى مجتمع بيتعلم من أخطائه أو بيتعلم من أخطاء مجتمعات أخرى. الشعور بالمسؤولية. حضرتك الشعور بالمسؤولية لما يجي لك إن احنا بنحافظ على الآثار، مسؤولية. لما يجي يقول لك ان احنا بنساعد المحتاجين، مسؤولية. البعد عن التعصب بيقول لك ان الحضارة دي مش بتاعت حد، الحضارة دي مشارك فيها دول العالم كله واكثر من ديانة واكثر من لغة. فحضرتك هنا الحضارة مش بتاعتك لوحدك، الحضارة بتاعتنا كلنا. ما تبقاش متعصب احنا المصريين اصل الحضارة. فاهم انت ازاي احنا المصريين اصل الحضارة واحنا متعصبين بقى اذا كان عاجبكم. فحضرتك تاني ده اسمه البعد عن التعصب. تقبل الآخر، تقبل وجهات نظر الآخرين، كل ده تبع البعد عن التعصب. ودي كانت الحلقة الثالثة. مصادر دراسة التاريخ. وانت عارف ان مصادر دراسة التاريخ ديت في منها، تعالي كده، في منها الأولي أو مصادر أولية، في منها المصادر الثانوية. وعارف إن المصادر الأولية دي مصادر تنتمي لزمن حدوث الظاهرة أو الحدث التاريخي. زي مثلا ورقة بردي كتبت في الأسرة الأولى أو الأسرة الثانية أو الأسرة الثالثة. حضرتك لما تبقى معانا إحنا عندنا مستند يخص الزمن، ده اسمه مصادر أولية. لكن لما اقول لك جدي حكالي اصله شاف، انا بالنسبه لك مصادر ثانويه لاني انا ما شفتش، انا بحكي لك نقلا عن. هنا دي مصادر لا تنتمي لحدث وقوع الظاهره، لكن دي تنتمي. طب مين الافضل؟ اكيد الاوليه، بس صعب الحصول عليها. الثانويه تمام اقل دقه لكن سهل الحصول عليها. يلا بينا نشوف المصادر الاوليه والمصادر الثانويه. نبدا مع بعضنا بالمصادر الاوليه. أول مصدر من المصادر الأولية وهو الآثار، وده أهم مصدر، عشان كده بنقول عليه المصدر الأساسي. إيه هي تمام المصادر؟ إيه هي الآثار؟ حضرتك نقدر نقول كده تمام تماثيل، معابد، نقدر نقول تمام تمائم، حاجات تنتمي لنفس العصر. بص كده، جميع البقايا الأثرية القائمة مثل الأهرامات، المعابد، الآثار التي يتم عليها العثور أثناء الحفر مثل التماثيل والمومياوات والتمائم. تمام، عرفنا يعني إيه آثار. قال لك تاني حاجة النقوش، والنقوش دي يعني حضرتك تمام بص كده هننقش على شيء صلب، أحجار صلبة. تمام بص كده كل الرسومات والكتابات المدونة على مواد صلبة كالحجر والرخام والخشب والصلصال والمعادن وخاصة البرونز. وقسمناه لنوعين، غائرة وبارزة. تمام، غائرة مثل حجر باليرمو، وده حضرتك كاتبين فيه لغاية الملك الثاني أو الثالث من الأسرة الخامسة. ملك نعرمر ده كاتبين فيه أول أسرتين فقط. خلاص، الملك نعرمر ده عايزك تعرف إن كانوا رسمين الملك مينا وهو يضرب الأعداء، فده حضرتك تكتب جنبيه كده كان بيعرفنا الأسلحة، هو بيضرب الأعداء أكيد بأسلحة مش بالشبشب مثلا. البرديات، ورق البردي يعتبر تمام من الحاجات اللي كنا بنكتب عليها. مين اللي كان بيكتب عليها؟ أكيد العلماء ورجال الدولة والناس المهمين رجال الدين. الشعب العادي لا. انت لو مواطن عادي وعايز تعلم ابنك مش هنديك ورق بردي. ورق البردي دليل على التخصص عند المصريين، فلقينا ورقة بردي اسمها إبرس، ودي حضرتك كانت بردية طبية
عليها انواع لامراض وازاي نعالجها. ده دليل على تخصص المصري القديم في الطب. حلو الكلام، حلو الكلام. نطلع كده مع بعضينا. الاستراكة، وحضرتك ديت شقف، كسر فخار، معمولة من الطين، الطمي اللي بيجي من نهر النيل، ودي كان بيكتب عليها أبناء الفقراء. فعشان كده دي دليل على ناحية اجتماعية. الاستراكة ناحية اجتماعية. تمام؟ ليه؟ لأنها كان فيها طبقية. الغني هيكتب على ورق بردي، الفقراء هيكتبوا على استراكة. كانوا بيكتبوا عليها كل حاجة تخص حياتهم اليومية. تمام. النقود والمسكوكات يعني الفلوس، ودي ما كانتش موجودة أيام جدك المصري القديم. افتقدنا النقود والمسكوكات في دراسة الحضارة المصرية. طب حضرتك النقود والمسكوكات دي كنا بنعرف منها حاجتين مهمين، حاجة سياسية وحاجة اقتصادية. النقود كان بيبقى مرسوم عليها صورة الملك، فدي حاجة سياسية، وحضرتك بتتعامل من معدن، فحضرتك لو لقيتها معمولة من ذهب هعرف ان المجتمع ده غني، لكن لو لقيتها معمولة من فضة هعرف ان هو فقير، معمولة من برونز هعرف انهم على الله حكايتهم بقى. فحضرتك تاني من النقود والمسكوكات نقدر نحدد حاجتين، حاجة سياسية وحاجة اقتصادية. نكمل مع بعضنا. وكتابات المؤرخين القدماء مثل مانيتون السمنودي، زي ما قلنا اتكلمنا عنه في البداية، مؤرخ مصري، وهيرودوت مؤرخ يوناني. طب مين الأدق بالنسبة للحكاية عن مصر؟ السمنودي، لأنه كان عايش معانا، مش جه زارنا أسبوعين ومشي مثلا. مميزاتها أكثر دقة من المصادر السنوية لأنها معاصرة للأحداث التاريخية، يعني أكثر دقة. تمام. نروح مع بعضنا للمصادر السنوية. المصادر السنوية اسمها المراجع اهي بهالك كده. تمام. حضرتك ديت كتبت بعد فترة من حدوث الأحداث، يعني حضرتك ما اتكتبتش طازة. حضرتك أنا دلوقتي ممكن أكتب كتاب عن تاريخ مصر القديمة، طالما أنا حضرت الأحداث ما حضرتش الأحداث، فدي اسمها سنوية، يعني أقل دقة. أقل مين؟ دقة. أمثلتها كتابات الفلاسفة، وكتابات الفلاسفة سقراط، أرسطو، أفلاطون كانت تخص اليونان. كتابات الشعراء هيموروس اتكلمنا عليه في البداية، صاحب الإلياذة والأوديسا، ودي كان بيحكي عن اليونان أو الإغريق سياسيا. تمام. الأساطير، ودي حكاوي كان فيها مواعظ دينية وأخلاقية، زي قصة إيزيس وأوزوريس كانت تخص مصر، وقصة الطوفان كانت تخص الإغريق. يعني الأساطير سواء إيزيس أو أوزوريس أو الطوفان، الاثنين يخصوا الشرق القديم، مصر والعراق. فلما يقولك إيزيس وأوزوريس مصر القديمة، الطوفان العراق القديمة. الأساطير عامة تخص الشرق القديم لأنها اتكلمت عن مصر واتكلمت عن العراق. ندخل مع بعضينا على الحلقة الثالثة، لا ولا الرابعة، لا أخدناهم دول. هندخل مع بعضينا على الحلقة الخامسة. الأحداث مرت بسرعة والمسلسل بتتوالى حلقاته. يلا بسرعة اشرب شايك كده عشان تدخل، وهات لبك وفشارك وحاجاتك، واستعد للحلقة الخامسة. ونبدأ مع بعضينا أحداث الحلقة الخامسة اللي بتتكلم عن قيام الحضارة. حضرتك عشان المكان ده يكون فيه حضارة لازم يكون فيه عوامل تساعد على قيام الحضارة. العوامل ديت منها الطبيعي وخلقة ربنا، منها البشري اللي هو محتاج مجهودنا. يلا نشوف معانا تمام أو مع بعضينا الحلقة الخامسة لعوامل قيام الحضارة. بص معايا يا حمادة، عوامل قيام الحضارة في أي منطقة في العالم. قالك لازم يكون موجود فيه أنهار، تمام، موقع جغرافي متميز، والمناخ فل الفل ربيع طول السنة، عدم وجود حواجز أو موانع طبيعية، وفرة ثروات معدنية، وإنسان مكافح يستغل كل اللي فات ده عشان يبني الحضارة. ما لو ربنا ادانا كل ده وادانا حمادة الكسلان هيفضل نايم، مش هيستغل الحاجات دي. حلو الكلام، حلو الكلام. طب حضرتك احنا كمصريين كان عندنا الحاجات ديت وقدرنا نبني حضارة؟ عوامل الطبيعية كانت عندنا متمثلة في نهر النيل. نهر النيل حضرتك نكتب كده، نسيب الحلقة ديت كده وندخل نكتب مع بعضينا. نهر النيل
الوحدة، كان بيعلمنا الوحدة، ان احنا كنا بنقف مع بعضينا ايد واحدة، تمام، في المواقف اللي بتتطلب مشاركة، زي مثلا عندك كده وقت الفيضان. حلو الكلام. كمان كان بيعلمنا التكامل والتكافل، لان حضرتك كنا تمام البلد دي عندها محصول والبلد دي عندها محصول، فبيحصل تبادل للمحاصيل، واحنا بنتاجر مع بعضينا في تبادل المحاصيل كان بيحصل حاجة اسمها تواصل حضاري. وانت رايح تشتري سلعة، نفترض ان انت عايش في اسكندرية ورحت تشتريها من القاهرة، فحضرتك هتتعامل مع ناس عايشة في القاهرة، ممكن يكون عندهم حاجات مش موجودة في اسكندرية تتعلمها منهم او يتعلموا منك، فحضرتك احنا بنأثر في بعضينا ونتأثر من بعضنا، يعني بنتعلم من بعضنا، اسمها تواصل حضاري. فمصر كان فيها نهر النيل هو اساس قيام الحضارة المصرية، لأن الحضارة المصرية كانت قائمة على الزراعة. حلو الكلام. نروح لتاني نقطة، قال لك كان عندها موقع جغرافي متميز. بص معايا يا حمادة، الموقع المتميز. مصر حضرتك تعتبر قلب العالم، فهي موجودة في شمال أفريقيا، جزء منها موجود في آسيا، قريبة من أوروبا، فهي حضرتك قريبة تمام، أو تعتبر جامعة لقارات العالم القديم. حضرتك كمان بص كده، عندنا هنا بحر، عندنا هنا بحر، عندنا هنا نهر، فموقعنا اساسا المتميز واحنا في قلب العالم، ترمي سفينه هنا تلف افريقيا تمام، مين؟ اوروبا كلها. سفينه هنا تدخل على افريقيا، وتدخل كمان على شبه الجزيره العربيه، وتدخل على ايران الى اخره، تمام. ترمي سفينه في النيل تدخل على افريقيا. وصلت الثالث اللي كان فيه جندل هنا، جنادل، تمام، كسر الجندل الاول عشان يحصل ان احنا نقدر نتاجر مع تمام السودان. حلو الكلام. يبقى مصر ذات موقع متميز سهل عليها التجارة مع كل أنحاء العالم. حلو. قلت لك مصر قريبة من قارات العالم الثلاثة القديمة، فهي جزء من أفريقيا وآسيا، فرجة كعب وصلنا تمام أوروبا. انزل بقى. حلو الكلام. حلو الكلام. نتكلم كمان على الحدود الطبيعية الآمنة. ايه الحدود الطبيعية الآمنة؟ الناس اللي عايزة تحتلنا مش هتلاقي حتة تدخل منها، بس خلي بالك من التكة دي عشان هفيدك بمعلومة كويسة. بص يا حمادة، حضرتك ادي البحر، وادي تمام النهر، وادي هنا كده البحر الأحمر، هنا صحراء، هنا صحراء وليبيا، تمام. حلو. هنا السودان. قال لك الناس اللي عايزة تدخل مصر، البحر المتوسط من هنا حميها، لازم عشان يجولنا بأسطول وسفن، او احنا شايفينهم بالسفن جايين من اخر الدنيا هندغدغهم. وهنا البحر الأحمر حمينا. هنا ربنا خلق حاجة اسمها جنادل، صخور عملاقة كده في النيل، تمام، عشان محدش يقدر يجيلنا عن طريق النيل. هنا صحراء غربية، هنا صحراء شرقية، فاللي هيعدي حتى البحر ويجي عقبال ما يمشي في الصحراء الشرقية يكون خد خبطة شمس مات. المنفذ الوحيد اللي كان بيجي لنا منه الأعداء ده اسمه حتة الشمال الشرقي، ودي الحتة اللي قدر يدخل لنا منها الهكسوس. فلما يجي يقول لك ايه الحتة اللي ممثلة فجوة تمام أمنية في مصر القديمة، حتة الشمال الشرقي، والدليل على كده سألوا الهكسوس قلنا منهم. تمام. يبقى قدرنا نتكلم عن ازاي الحدود الطبيعية آمنة، وهنا ادام في امن يبقى في حضارة حسب كلام ويل ديورانت بطل المسلسل الاول اللي كان في التتر. حلو الكلام. كمان كان عندنا ثروات معدنية.
ساعدت في بناء الحضارة المصرية، مثل الأحجار، جرانيت إلى آخره بنينا بها التماثيل، والمعادن مثل الذهب والفضة. تمام. نروح نكمل. يبقى اتكلمنا كمان عن الثروات المعدنية، نتكلم عن حاجة اسمها المناخ. المناخ ده كان ليه أهمية عظيمة، فالجو المعتدل كان بيخلينا نزرع محاصيل صيفية وأيضا محاصيل شتوية، فالمناخ كان ليه دور في تنوع المحاصيل اللي بنزرعها بمية نهر النيل. فالمحاصيل ديت أساسا جزء منها مناخ وجزء منها مية. حاجة تاني، خد المعلومة دي اللي هتفيدك عشان هيجيلك يسألك فيها. المناخ كان ليه دور في الحفاظ على الآثار المصرية، لأن احنا عندنا صحراء، فعندنا مناخ جاف، مفيش رطوبة مفيش مية، فده حافظ على الآثار إن هي تبوظ بالمية. شوف كده بيتكم الدور الأرضي ناشع ازاي من تحت كده ومية ورطوبة. احنا عندنا صحراء بقى كنا بنعمل فيها المعابد قريبة من الصحراء، مفيش مية مفيش رطوبة، فحافظنا على تمام الآثار بتاعتنا. تمام. حضرتك كان في عنصر تاني متبقي اسمه كفاح حمادة. مين حمادة ده؟ اللي هو الإنسان. بص كده، كفاح الإنسان. ربنا إدانا بني آدم في مصر محب لوطنه، تمام، بيحب العمل. طبعا مش انت، ده زمان، تمام. فحضرتك ده اشتغل على الموارد فبنى حضارته يا حمادة. وخلصت الحلقة ديت، استنونا في الحلقة اللي جاية بعديها. بس حضرتك عايزك تفصل كده، تشرب لك شوية مية، تشرب لك شوية شاي، تشرب أي حاجة ما يخصنيش، وارجع معايا على الحلقة السادسة. يلا بينا. ونبدأ مع بعضينا حلقة النهاردة، الحلقة السادسة اللي اسمها حمادة الأصلي. حمادة الأصلي هو اللي بيحافظ على وطنه، هو اللي بيخلي وطنه قوي، فعشان كده هنتكلم فيها عن عصور القوة. عايزك تعرف إن عصور القوة ديت مصر مرت ب3 عصور مميزين، بس احنا مش هنتكلم عن 3 عصور فقط. فعشان كده بص معايا حضرتك، هنتكلم عن العصر العتيق، كان فيه قوة. هنتكلم عن العصر بتاع الدولة القديمة. هنتكلم عن عصر الدولة الوسطى، عصر الدولة الحديثة. عايزك تعرف يا حمادة ان كل عصر من دول كان ليه اسم. يعني عصر الدولة القديمة كان اسمه بناة الأهرامات. عصر الدولة الوسطى كان اسمه الرخاء الاقتصادي. عصر الدولة الحديثة كان اسمه المجد الحربي. عصر الدولة العتيق ده اللي تم فيه توحيد مصر على يد نعرمر. عايزك تعرف المعلومة دي، بعد توحيد مصر على يد نعرمر وحضرتك وحد بين الشمال والجنوب، حاولوا تمام عصور العصر ده، ملوك العصر ده، انهم يحافظوا على الوحدة دي. حافظوا على الوحدة دي ازاي؟ عملوا حاجتين، عملوا مصاهرة، خلوا تمام الجنوب يتجوزوا من الشمال والعكس، وعملوا توحدوا الأديان. فهنا عملوا حاجة تمام نقدر المصاهرة، تمام دي حاجة ايه؟ اجتماعية، زواج أديان دينية، أعياد، تمام، علشان يحافظوا على الاستقلال، والاستقلال ده هدف سياسي، يحافظوا على الوحدة تمام. ده العصر العتيق. عصر الدولة القديمة ده كان عصر كله موارد وكله خير، والدليل على كده قدرنا نبني أهرامات مصر ال3، خوفو وخفرع ومنقرع. عندنا بعد كده عصر الدولة الوسطى اللي اسمه الرخاء الاقتصادي.
تمام، اللي جه فيه منتحتب. الثاني اللي كانت أعماله شبه أعمال نعرمر لأنه أعاد توحيد مصر مرة أخرى. اتكلمنا عن أمنمحات الأول اللي بنى عاصمة أسيتاوي، اللي هي قلنا كان بناها لأسباب سياسية واقتصادية. اتكلمنا عن أمنحات الثالث وسنوسرت الثالث، ودول كان لهم أعمال اقتصادية في الزراعة جيدة. تمام، سنوسرت ده ما تنساش إن هو اللي كسر الجندل رقم 1 عشان يسهل التجارة بين مصر تمام والسودان. عصر الدولة الحديث ده فيه ملوك عظام بدأوا بأحمس قهر الهكسوس، ثم تكلمنا عن مين؟ تكلمنا عن تحتمس الثالث وإن هو قدر يكون إمبراطورية مصرية وجيش عظيم. اتكلمنا عن رمسيس الثاني ومعركته ضد الحوثيين وانتصاره بطل السلام والحرب. اتكلمنا عن حتشبسوت بطلة العالم في التجارة لأنها ست يعني شراء، أي ست بتحب تشتري. هي راحت عملت لنا صفقتين خشب كده من بلاد بوند ورجعت وفي ايدها زرافة وفي ايدها قرد، مش عارف القرد ده عمل ايه بس رجعت في ايدها قرد. تمام. اتكلمنا كمان عن اخناتون صاحب الثورة الدينية اللي دعا لعبادة آتون. الدنيا باظت، قام حصل فوضى، جه وراه حور محب اللي سيطر على الفوضى ديت. سيطر عليها ازاي يا حمادة؟ بالتشريعات، وضع تشريعات للقضاء على هذه الفوضى. كده اتكلمنا عن ملوك عصر الدولة الحديثة والقديمة والعتيق والوسطى. بس في حتة مهمة جدا، في زمن كمان كان مصر فيه قوية، هو في وسط ظلام، لكن نعتبره أكثر فترة قوة لمصر اللي هو عصر النهضة، وده حصل في الأسرة 26. عندك أبسماتيك الأول وابنه نخاو، وعرفنا لفتهم حوالين أفريقيا واكتشاف الطريق اللي اكتشفوا البرتغاليين اللي هو رأس الرجاء الصالح. كده خلصت حلقتنا. حمادة هو الأصلي، حمادة هو اللي بيحافظ على وطنه. هندخل على الحلقة الجاية، انتظرونا دقيقة وهنكون معاكم. حضرتك عايزك تفصل وترجع تاني لمذكرتك عشان تستعد لسماع الحلقة اللي جاية. ورجعنا مع بعضينا والحلقة السابعة اللي بتقول يا ريت اللي كان مكان. ايه اللي عمل فينا كل ده؟ عصور الضعف. عصور الضعف كنا بنسميها فترة انتقالية، لأن حضرتك بص معايا وافهم الحدوتة. مصر كانت متعودة في وسط ما هي قوية يجي ملك ضعيف شوية يسيب الحبل كده لحكام الأقاليم. حكام الأقاليم يشموا نفسهم يبدأوا عايزين يستقلوا، وعايزة كل محافظة تبقى مستقلة لوحدها، وكان بيحصل. فمصر كانت بتبقى في فترة ضعف. بس سرعان ليه سميناها فترة انتقالية؟ لأن حضرتك كانت بتفضل 100 سنة 150 سنة 200 سنة ربنا يكرمنا بملك قوي يرجع يوحد الصف مرة تانية. ده حصل في الفترة الانتقالية الأولى اللي تقريبا كانت مدتها من 150 ل 200 سنة. بعد كده وصلنا للعصر الدولة الوسطى قوة، ضعف تاني ساعة الهكسوس 150 سنة. دخلنا على عصر الدولة الحديثة قوة، بعد كده دخلنا على العصر المتأخر، وده اللي كنا مستنين نرجع تاني 150 سنة ولا 200 سنة ونرجع وما حصلش. دخلنا على احتلال وانتهى عصر الأسرات. يبقى حضرتك العصر الانتقال أو العصر المتأخر ده انتهى فيه عصر الأسرات وخلاص خلصت الحضارة الفرعونية، لأن دخلنا على حقبة كلها احتلالات. حضرتك تعال نشوف معانا الأحداث بتاعت المسلسل. لا هو ده، نروح لدي. يا ريت اللي كان مكان. حرفيا فترة انهارت فيها الحضارة المصرية العظيمة. بص معايا، في حاجة اسمها عصر الانتقال الأول. في حاجة اسمها عصر الانتقال الثاني.
في حاجة اسمها العصر المتأخر اللي رحنا فيه مرجعناش. بص معايا كده، عصر الانتقال الأول ده حصل بعد الدولة القديمة. كان في عندك ملك اسمه بيبي الثاني، قامت عليه ثورة اجتماعية. حضرتك دخلنا بعضيها في ضعف شوية كده، فدخلنا عصر الانتقال الأول. عصر الانتقال الأول حصل بسبب الآتي. بص كده، قوة نفوذ حكام الأقاليم. فأنا عايز أقول لك إن العلاقة طردية بين قوة نفوذ حكام الأقاليم والضعف. حاكم الإقليم بقي قوي، اعرف على طول إن الضعف بقي قوي جه هو كمان. تمام؟ فحضرتك اللي حصل هنا ضعف الملك، الشعب لا ليه تمام ملك يحكمه، حاكم الإقليم بيتخانق مع الملك، امتنع عن دفع الضرائب. دخلنا في فترة وحقبة الانتقال الأول اللي كلها ضعف. رجعنا بعد كده لفترة قوى العصور الوسطى أو العصر الدولة المتوسطة سوري. دخلنا على الانتقال الثاني بسبب الهكسوس. الهكسوس ليه عندنا شوية ضعف، وحضرتك رجعت تاني تمام قوة نفوذ حكام الأقاليم، استغلوا ده تمام وراحوا دخلوا مصر، راحوا حتة اسمها أواريس، بنوا العاصمة، ودي كانت جزء من الشرقية. وعايزك تعرف إن الفترة دي كان مصر ليها 2 عاصمة، واحدة تبع الأعداء اللي هي كانت في أواريس أهو، هتكتب خلاص، واحدة تبع المصريين اللي كانت في طيبة، اللي أحمس كان قاعد هو وأمراء طيبة بيعدوا لحرب الهكسوس. العصر المتأخر ده تم من الأسرة 21 للأسرة 30، وكانت حقبة سوداء، إلا الأسرة 26 اللي كان فيها عصر نهضة وتقدم، وانتهى بالاحتلال. احتلال يوناني روماني تمام، ورحنا في 60 داهية. حلو الكلام؟ حلو الكلام. خلصت الحلقة البائسة اللي اتكلمنا فيها عن ضعف مصر، ويا ريت اللي كان مكان. هندخل مع بعضينا الحلقة الجاية ونشوفها بتتكلم عن ايه. يا ترى يا هل ترى هنشتغل ايه؟ جدك المصري القديم كان بيصرف على عياله منين؟ كان بيشتغل ايه؟ ده السؤال اللي هنجاوب عليه دلوقتي. هناخد مع بعضينا الحياة الاقتصادية عند جدك المصري القديم. هنتكلم عن ان جدك المصري القديم كان بيشتغل في الزراعة. طب ادام هنتكلم عن الزراعة، هنتكلم عن محاصيل الزراعية. جدك المصري القديم كان بيزرع ايه؟ كان بيزرع القمح، تمام، عشان ده حبوب وهو اساس الحياة، يعني حضرتك اكله وشربه. تمام. كان بيصنع مثلا الكتان والقطن عشان ملابسه. كان بيزرع، مش بيصنع سوري، تمام، مثلا السمسم عشان يعمل منه زيوت. فكل ده كان بيستخدمه جدك المصري القديم، او كان بيزرعه عشان بيستخدمه. بس في حاجة، جدك المصري القديم كان حريص. يعني ايه حريص؟ يعني ما بيحبش تمام يضيع جهده على الفاضي. طب اشرح لنا عمل ايه جده المصري القديم. جده المصري القديم صنع حاجة اسمها الصومعة. خلاص، كان حاطط لها سلم كده عشان يطلع عليه. هنا ليها باب يشيل القمح، وهنا باب يخرج منه القمح. وحضرتك ده كان بيشيله لأسباب كده تتعلق بالفيضان، تتعلق بالجفاف، مش عارف يزرع، فاحنا عندنا محاصيلنا شايلينهم. حلو الكلام، حلو الكلام. يبقى هنا الصومعة متعلقة بالزراعة. طب لما نيجي نتكلم عن ملكية الأراضي الزراعية، يا ترى الأراضي الزراعية دي ملك مين؟ قال لك ملك فرعون، هو المتحكم في الأراضي الزراعية وهي ملكه. الفلاحين دول بيشتغلوا وياخدوا نسبة محدودة جدا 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 من الزرع، لكن كل حاجة بتروح على بيت فرعون، فكانت الملكية خاصة بالملك. حلو الكلام، حلو الكلام. طب يا مستر ما كانش فيه ملكية خاصة؟ قال لك لا، كان فيه ملكية خاصة. فرعون كان بيشوف قرايبه وحبايبه من الموظفين الأكفاء، وكان بيكافئهم ان هو يديهم أراضي زراعية عشان يضمن ولائهم. يبقى هنا نقدر نقول الملكية الخاصة كانت للموظفين الأكفاء لضمان تمام إيه ان هم يبقوا في ايده، مش هيخونوه، مش هيبعدوا عنه. دي حاجة. كمان كان في ملكية أوقاف، ودي أراضي ملك المعابد.
حضرتك المحاصيل بناخدها عشان نصرف بيها على المعابد. بص معايا، اتكلمنا عن المحاصيل الزراعية وملكية الأراضي الزراعية. طب الدولة كان لها دور، أقامت العديد من السدود زي سد اللاهون. تمام، الدولة كانت بتشرف على الري والأراضي الزراعية عشان تزود مساحة الأراضي الزراعية. عايزك تعرف إن جدك المصري القديم كمان كان بيهتم بتربية الحيوانات، أخص الماشية والأبقار. كان بيربيها ناس مهرة هم مدربين على ده. فين؟ في الدلتا. حلو الكلام؟ حلو الكلام. كان عنده مهارة اسمها مهارة الصيد. في حاجة اسمها صيد البر، وده كان طبقي، كان بيطلعوا الأغنياء بس هم اللي بيصيدوه، يروحوا يصطادوا تمام غزلان ويصطادوا أسد. تمام حضرتك تاني، مش بغرض ان هم ياكلوهم، الحاجات دي مش بتتاكل، بس بغرض كده تمام فسحة، يلا احنا فاضيين نصيد لنا أسدين ونرجع. كان في صيد الأسماك، وده مرتبط بالفقراء عشان حضرتك هم مش رايحين نشاط ولا حاجة، هم جاوا راحوا يصيدوا سمك. كان في صيد الطيور زي السمان، وده وسطي ما بين الاتنين. خلاص تمام. يبقى تاني، الصيد نتكلم عن الأسماك للفقراء، وده كان لأسباب اقتصادية عشان ياكلوا. صيد البر، وده كان للأغنياء، طبقية، نزهة، فسحة. فل عليك. الصناعة، أولا الصناعة كان بيتعلمها المصري القديم من أبيه، وأبيه بيتعلمها من أبيه، وأبيه ودينا قاعدين لبكرة. فحضرتك كان بيتعلم الصنعة من أبوه، عشان كده حضرتك كان متقن للصنعة. هو مش راح شهرين وتعلمها، ده قاعد مع باباه في مهنته فهو اتعلمها وبقي متقن ليها. طب افترضنا انا مش عايز اتعلم مهنة بابا، مش عجباني، حضرتك اتعلم مهنة تاني من حد تاني وروح اقعد معاه عشان تطلع برضه ماهر او فوزي، ايهما اقرب. بص معايا، طب ايه الصناعات اللي كانت بتصنع في مصر القديمة؟ صناعات حجرية، نقعد نجيب الاحجار ونعمل بها تماثيل واواني واطباق. صناعات فخارية، وده مرتبطة بنهر النيل، الفخار اللي هو الطامي نهر النيل، وكنا برضو بنعمل معاه اطباق. طواجن البامية، انا جوعت. تمام. الزجاجية دي كنا بنصنعها من الرمال البيضاء، والرمال البيضاء بنجيبها من الصحراء. المعدنية حضرتك الذهب والفضة كنا بنعمل بيهم أواني، كنا بنعمل بيهم حلي، كنا بنعمل بيهم أقنعة، تيجان. تمام. الخشبية توابيت. تيجي بقى لنبات البردي، وده عارف المصري القديم أسراره لأن تعددت صناعاته. لما يجي يقول لك تمام تعددت صناعاته، لأنه عرف أسراره لأن تعددت صناعاته. مين ده؟ ورق البردي. ورق البردي جدك المصري القديم كان بيكتب عليه ويعمل منه ورق للكتابة، يعمل منه حصر، يعمل منه حبال. بص ما عتقوش، كان بيستغله. الغزل والنسيج، ودي كانت شغلة الستات. تمام. الجلود يقعد يعمل منها أحذية، كان بيعمل منها فرش للعربية، للمقعد. تمام. طب يا ترى الدولة اهتمت بالصناعة؟ ده انت عندك الملك اساسا كان بيقعد يحط رجل على رجل ويتباهى كده، ده انا بدي الصناع والعمال اللي عندي اجورهم في وقتها. فهنا ده دليل على اهتمام الدولة بالصناعة. كمان عندك حضرتك اهتمت بالصناعة لانها كانت مهتمة باستخراج المعادن. ما احنا هنصنع يبقى لازم يكون في مواد خام، فالدولة كانت واقع على عاتقها استخراج المعادن. واللي بيروح يستخرج المعادن من الصحراء كمان هنحميه، فبنوفر لهم الحماية في تعدين، وكمان بندي الأجير حقه. التجارة ده بيع وشراء، وحضرتك عايزك تعرف ان في تجارة داخلية وفي تجارة خارجية. الداخلية يعني بين مدن مصر وبعضها البعض، وحضرتك دي ما كانش فيها عملة، وحضرتك كنا ماشيين بنصائح الحكماء، يا ابني خلي عندك دم واوعى تسرق حد انت بتبيع له. دي القوانين اللي احنا كنا ماشيين بيها، نصائح الحكماء. الخارجية، فحضرتك دي بقى خارجية يبقى لازم يكون في وسيلة نقل. فكان عندنا حضرتك سفن في البحار، مراكب في الأنهار، عربيات بحمار دي حضرتك للأماكن القريبة كده. فالتاني عشان كده عايزك تعرف معلومة هقولها بعد دقيقتين أو هقولها دلوقتي بالمرة عشان تكتبها. وسائل النقل كانت الأول عربة بحمار، بعد كده تقدمت بقت عربة بحصان. من الأسرع؟ الحصان. طب امتى ضفنا الحصان ده لوسائل النقل؟ في عصر الدولة الحديثة. فلما يجي يسألك في عصر الدولة امتى بوسائل النقل أسرع؟ عصر الدولة الحديثة، لأن استبدلنا الحصان بحمار. ماشي. تاني نرجع للتجارة. التجارة كانت بين مصر والعديد من الدول واللي احنا اتكلمنا عنهم في التتر في البداية، زي فينيقيا والأخشاب،
بلاد بوند والأخشب أيضا، بس دي الأبانوس. ليبيا وجبنا منها الماشية، وجبنا منها تاني حاجة تانية اللي هي الزيوت. السودان بخور، أدوات تحنيط. تمام. دور الدولة جت على الحدود كده، عملت تحصينات عشان تأمن التجار اللي طالعين من مصر رايحين للسودان والعكس. عملت إدارات زي إدارات اللي تعمل حاجة زي كده، تم الجمارك. تمام. عندك عارف انت مين؟ سنوسرت الثالث اللي شق الجنادل اللي موجودة عشان يسهل التجارة. تمام. وبيقول لك اهو شمال السودان كان بنشتري منهم اهم حاجة ادوات التحنيط. تمام. بلاد بوند كنا بنشتري منهم الاخشاب زي السفن اللي ارسلتها خالتك حتشبسوت. هنشتغل ايه؟ يا زراعة يا صناعة يا تجارة. دي المعلومة اللي اكتسبناها من حلقة دلوقتي. يلا بسرعة ندخل الحلقة اللي جاية ونشوف هتتكلم عن ايه. وجينا والحلقة التاسعة وبنقول عندنا انتخابات. ايه ده يا مستر، انت هتكلمنا في السياسة؟ انا بحب اتكلم في السياسة. هنتحبس يا مستر؟ لا، تعالى خد مني بس. هنتكلم دلوقتي مع بعضينا في السياسة، بس زمان الحياة السياسية عند جدك المصري القديم. يا ترى شكل الحياة كان ازاي؟ مين اللي كان بيحكم؟ تعال اقول لك حاجة وبعد كده نرجع للي احنا تمام للبي دي اف. بص، مصر قبل الوحدة، قبل ما تبقى حتة واحدة يعني كده، كانت عبارة عن أقاليم. كل إقليم كان ليه حاكم لغاية ما تم توحيد مصر. وأول مرة تم توحيد مصر كان على يد أحد ملوك الدلتا، لكن سرعان ما تم انقسامها مرة أخرى، بس المرة دي مش أقاليم بقى، نصين، نص في الشمال ونص في الجنوب، لغاية ما جه جده نعرمر وحد مصر. حلو الكلام ده وانت عارفه. يبقى دلوقتي تمام نعرمر ده بقي فرعون لمصر. قبل نعرمر ما يكون فرعون لمصر كان حضرتك في حاجة اسمها فرعون ولا كان في حاجة اسمها حاكم الإقليم؟ كان في حاكم الإقليم. يبقى عايزك تعرف إن مهنة حاكم الإقليم ظهرت قبل مهنة الفرعون، لأن مصر كانت أجزاء الأول. دي معلومة مهمة تحطها في حلقة ودنك تمام من حلقات النهاردة، الحلقة التاسعة. حلو الكلام. تعال ندخل مع بعضينا كده ونشوف الأحداث. الحياة السياسية والإدارية هنتكلم فيها عن الملك فرعون، وهنعرف إن فرعون ده كان ليه مهام داخلية زي التشريعات، تمام، زي سن القوانين اللي هي الناحية التشريعية، وليه مهام خارجية تمام دي خاصة بالدول الأخرى زي إعلان الحرب، زي معاهدة سلام. تمام. الوزير، بس قبل ما اسيب الوزير عايزك تعرف ان الملك كان ليه مهام دينية ايضا، لان ده كان في مثابة اله. الملك او الفرعون كان اله في مصر القديمة، فحضرتك ده مش مهام سياسية فقط، حط المعلومة دي عندك، دي كان ليه كمان مهام دينية. الوزير كان اساسا الملك بيفوض له مهامه تقريبا الا المهام الخارجية. انت يا ابن الناس لا ليك ان انت تعلن حرب ولا ليك ان انت تعمل معاهدة سلام. انت تروح تعمل لك شوية قوانين، ممكن اعينك، خلي بالك من دي كده، رئيس للقضاء، تبقى تعمل رئيس محكمة قد الدنيا، ماشي، لكن ليك دعوة بالناحية الخارجية لا، ما يخصكش. عايزك تعرف كمان ان مصر القديمة، حكي عن الوزير مع بعضنا شوية عشان منصب الوزير ده بيجي كتير. تاني، هو رئيس تعمل القضاء، ماشي. كان حضرتك الوزير ده وزير واحد في عصر الدولة القديمة، اثبت اهو. كان بيختار اساسا بناء على القرابة عشان يبقى مركز ثقة.
لكن في عصر الدولة الحديثة بقي فيه 2 وزير، وزير للشمال وزير للجنوب. مصر بقت امبراطورية وكبيرة بقى وعايزين نسيطر، فوزير واحد مش مكفي. تمام. وبقي الوزير بيختار بناء على الكفاءة، مش تمام زي ما قلنا كده بنختاره بناء على القرابة، هات قريبي وخلاص اهو هيصني حتى لو مش بيفهم. لا حضرتك، انا عايز حد بيفهم ومش مهم يكون قريب، انا عايز حد يساعدني بالفعل. تمام. عندك عايزك تعرف الآتي: الإدارة المحلية أو حكام الأقاليم. مهنة حكام الإقليم دي أقدم من مهنة فرعون. زي ما قلت لك من شوية، مصر كان فيها 42 إقليم ب 42 محافظ. كلمة حاكم إقليم تساوي عندنا كلمة محافظ دلوقتي. وعايزك تعرف إن المهنة ديت كانت أساسا بالوراثة. يعني حضرتك لو أنت بقيت محافظ فاضمن إن ابنك هيكون محافظ وابن ابنه هيكون محافظ، والمهنة ديت في عيلتنا خلاص. تمام؟ تمام. لغاية ما جه سنوسرت الثالث وألغى التوريث. أخدناها في الشخصيات. سنوسرت الثالث ألغى التوريث. عندي الإدارة المركزية ويرأسها الوزير. عشان كده تاني لما نرجع للوزير، رئيس القضاء أو رئيس الإدارة المركزية، ده اسم تاني للوزير. تمام؟ تمام. لما نيجي نشوف رئيس الإدارة أو الإدارة المركزية ديت، تمام، هتلاقي في منها اللي بيعينوا الملك. تمام. في ناس منهم بيعينهم الملك اللي هم زي ما قلنا كده المحافظين، او مش المحافظين، اللي هم مخلصين للملك، اللي هم الاكفاء من الموظفين. تمام. وفي حاجه اسمها مجلس، تمام، بياخدوا الملك كمشوره ليه. في بعد كده حاجه زي الوزراء، تمام، الاداره المحليه. اول 2 دول بيتشابهوا ان الملك هو اللي بيعينهم. تمام. كاتمي اسرار الملك. تمام. وقلنا الموظفين الاكفاء المحترمين اللي احنا هنختارهم، ال2 بيختارهم الملك، ال2 بيعينهم الملك. ودي حاجه كده شبه الوزراء. تمام. تمام. يبقى احنا دلوقتي اتكلمنا شويه سياسه، اتكلمنا عن الملك، الوزير، الاداره المحليه، اتكلمنا عن الاداره المركزيه. يلا نتكلم عن القضاء. بص معايا يا حماده، عايزك تعرف الآتي: مصر كانت دولة تتسم بالعدالة. ليه؟ لأن حضرتك كان في قوانين بتطبق، تمام، تطبق على الجميع. زي مثلا القوانين اللي سنها مين؟ حور محب. بس ده مش من عصر الدولة القديمة. عصر الدولة القديمة هنحكي في الموضوع ده بعد شوية، كانش فيه عدالة ولا حاجة. تاني، القضاء. بص، كان في محكمة في الشمال، محكمة في الجنوب، زائد محكمة في كل إقليم. يبقى لما يجي يقول لي القضاء أو المحاكم تم إنشائها بناء على نواحي جغرافية، لأن حضرتك اخترنا واحدة في الشمال واحدة في الجنوب. تمام؟ تمام. نتكلم أيضا على الشرطة، والشرطة دي حضرتك لحفظ الأمن الداخلي، عشان نلتزم احنا كمواطنين بالقوانين، وكان ليها اقسام. تمام. زي ما احنا عندنا دلوقتي شرطة السياحة، شرطة المعابد، تمام، مش شرطة معابد، شرطة خاصة تمام بحماية الآثار. فهم كان عندهم شرطة المعابد، كان عندهم زي شرطة السياحة كده. تمام. شرطة لحفظ الأمن الداخلي، شرطة للجمارك وحفظ التجارة إلى آخره. فكان في اقسام في الشرطة، بس عايزك تعرف إن الشرطة ده للشؤون الداخلية. بص معايا، يبقى حضرتك تاني اتكلمنا عن الشرطة، تمام، اتكلمنا عن القضاء، اتكلمنا عن الملك، عن الوزير، عن الإدارة المحلية، عن الأسطول. ومصر أساسا زي ما بقول لك كده في عصر الدولة الحديثة، عصر الدولة، بنينا ترسانة لصناعة السفن. يبقى عندي الأسطول ده اشتهر وبقى أكبر في مصر إمتى؟ مع عصر الدولة الحديثة، لأن بقى عندنا ترسانة لصناعة السفن. السفن بقينا بنصنعها في مصر. تمام. ادينا أمثلة. أولا في عندك أسطول تجاري زي سينفرو اللي بعت 40 سفينة، وحتشبسوت اللي بعتت 5 سفن للتجارة. وعندك أسطول حربي، وخدنا حكاية رمسيس الثالث مع بعضنا، وحروب شعوب البحر المتوسط اللي قدرنا نهزمهم على حدود الدلتا.
تمام. حضرتك في الجيش بس ده هيكون له حلقة لوحده، جيش بلادنا حلقة لوحده. ندخل مع بعضينا على الحلقة الجديدة. ونبدأ مع بعضينا الحلقة 11. قربنا على النهاية. بص معايا، الحلقة دي بتقول لك عنوان: عيش، حرية، عدالة اجتماعية، مش حلاوة طحنية. بص كده، هنتكلم فيها عن حاجة اسمها الثورة الاجتماعية والعدالة الاجتماعية. هو في فرق؟ في فرق. تعال نتكلم مع بعضينا. يبقى تاني، في حاجة اسمها ثورة اجتماعية حصلت في مصر القديمة. الثورة الاجتماعية دي حصلت في الأسرة السادسة، عصر الدولة القديمة. الأسرة السادسة، عصر الدولة القديمة، على ملك اسمه بيبي الثاني. الملك ده تولى حكم مصر وهو عنده 6 سنين، قعد لغاية وهو عنده 100 سنة تقريبا، حكم مصر في حدود 94 سنة. أكتر ملك كان بيحتفل بعيد توليه الحكم، احتفل بيه 93 سنة أو 94 سنة. ما علينا. حضرتك بيبي الثاني ده وصل لمرحلة ضعف، ففي نفوذ كانوا مسيطرين عليه، فكان في ظلم لشعب مصر، فابتدوا يعملوا عليه ثورة. الثورة دي خرجت من مين؟ من منف، بس وصلت للجمهورية كلها، مصر كلها. كانوا بيطالبوا ان هم عايزين يعيشوا في عدالة، مش عايزين يشيلوا الملك، لا احنا عايزين نعيش في عدالة. وحضرتك ايه اللي حصل حضرتك تمام ان الملك بعد كده بيحكم وفقا لقوانين، مش حكم وخلاص. كمان في حاجة تانية عايزك تعرفها، ان المصري عرف قيمته، فظهر افراد بيتباهوا بعملهم مش بنسبهم. مش هقول لك انا من حفيد مثلا عرمر، لا انا شخص فلان الفلاني اللي بشتغل كذا وبعمل كذا، بيتفاخر بانجازاته. فعارف المصري القديم قيمته بسبب الثورة. تمام. دي الثورة. في عنوان الحلقة حاجة تاني اسمها العدالة الاجتماعية. ايه العدالة الاجتماعية دي؟ وترى كان في عدالة ولا لا؟ اساسا العدالة الاجتماعية كانت مطلب من مطالب الثورة. بس بص معايا، نقدر نتكلم عن العدالة في 3 عصور. العدالة الاجتماعية، أول حاجة في عصر الدولة القديم. عندي تاني حاجة عصر الدولة الوسطى. تالت حاجة عندي عصر الدولة الحديثة. العدالة الاجتماعية لم تكن موجودة في عصر الدولة القديم، كانت موجودة في عصر الدولة الوسطى، بس عبارة عن نصائح يعطيها الملك إلى الوزير. يا وزير خليك حنين على الشعب كده، تمام، لحسن يقوم علينا بثورة زي اللي قامت على بيبي الثاني. حضرتك بس ما فيش قانون ملزم، عبارة عن نصيحة. يبقى هنا كان نصائح في عصر الدولة الوسطى. في عصر الدولة الحديثة طلع لي حور محب، اللي حضرتك ابتدى يضع تشريعات، والتشريعات دي عملها عشان يرجع تعمل الأمن والاستقرار لمصر بعد ما حصلت زي ما قلنا الفتن الدينية في عهد إخناتون، علشان كمان يقضي على الفساد المنتشر. كان في فساد ورشاوي، عشان كمان يرجع للفلاح قيمته، لأنه كان مضحوك عليه وبيتاخد منه ضرائب كتير. تمام، هو يزرع ويتعب ويشقى في الآخر تمام ما ياخدش حاجة. فحضرتك تاني دي كده الحلقة اللي بتتكلم عن الثورة الاجتماعية والعدالة الاجتماعية في مصر القديمة. ندخل مع بعضينا ونشوف يا ترى في حلقات تاني ولا لا. أكيد في حلقات تاني مكملين مع بعضينا.
عزيزي المشاهد، وصلنا مع بعضينا للحلقة رقم 12 واللي بعنوان الشنطة فيها كتاب دين. جدك المصري القديم كان متدين ولا لا؟ ويا ترى كان عنده إله واحد ولا آلهة كتير؟ طبعا هو كان متدين لدرجة إن هيرودوت وصفنا بإن إحنا أتقى شعوب الأرض، والدليل على كده إن إحنا عندنا آلهة كتير. يلا بينا نتكلم عن الحياة الدينية عند جدك المصري القديم. خصائص الحياة الدينية هنتكلم في 4 نقاط. أول حاجة تعدد المعبودات. جدك المصري القديم ما كانش عنده إله واحد، ده كان عنده العديد من الآلهة، بيعبد أكتر من إله. طب ليه كان بيعبد حاجات كتير؟ أو كان بيعبد إيه؟ أولا كان بيعبد الكائنات الحية وقوى الطبيعة. كان بيعبد حاجات لأنها ليها فوائد ليه زي الشمس والقمر. كان بيعبد حاجات لأنها معطاءة وبيحبها زي البقرة حتحور. وكمان كان بيعبد حاجات عشان بيخاف منها زي التمساح والأسد. آلهة كتير زي ما انت شايف. تمام، حلو الكلام. بس عايزك تعرف ان كان في معبودات عامة بيعبدها جميع المصريين، ومعبودات خاصة. تمام، دي خاصة بكل إقليم. تمام، ندخل للنقطة التانية اللي بتكلمنا عن الإيمان بالبعث والخلود. جدك المصري القديم كان مؤمن إن هو هيموت، فالحياة مؤقتة، هيصحى مرة أخرى للحساب، ففي بعث، وبعد البعث في خلود. وده أثر عليه في شوية حاجات كده. بص، أول حاجة خلوه يعمل المقابر العملاقة، أو المقابر عامة عشان يحفظ جتته من السرقة. خلوه كمان يتعلم حاجة اسمها التحنيط، علشان الروح لما ترجع يوم القيامة تعرف تتعرف على الجسد بشكل كويس. في حاجة كمان اسمها الأساس بالساء، الجنائزي. يعني إيه؟ يعني حضرتك كان بيحط في القبر بتاعه أدواته وحاجته، لأنه عامل إن هو هيصحى يوم القيامة. قلت لك يضرب الطقم بتاعه، يشرب نسكافيه، يلا بقى نطلع على المحكمة عشان نتحاسب. فتاني، الإيمان بالبعث والخلود ده خلاه يبني المقابر ويتعلم التحنيط ويعمل حاجة اسمها الأساس الجنائزي. حاجة تانية كمان اسمها الإيمان بالحساب بعد الموت، ودي اللي خلت جدك المصري القديم ملتزم. أهي، عشان عارف إن في حساب. فحضرتك المصري القديم كان بيؤمن بالحساب، هيصحى بعد البعث، هيروح محكمة فيها إيزيس وأوزوريس و42 إله عن 42 إقليم. تمام؟ حضرتك هيروح يتحاسب ويتحط قلبه على ريشة. لو قلبك اسود، طب قلبك رحت في داهية، هياكلك الوحش. لو قلبك في أعمال كويسة، حضرتك الريشة هي اللي هتطب، والريشة دي اسمها الإله معت. تمام؟ رمز للعدالة. تاني، الريشة هي طبت، يبقى انت قلبك ابيض، انت هتعيش الحياة الابدية في القصر او الحديقة او ما اشبه بالجنة. دي الاعتقادات اللي كانت عند جدك المصري القديم. يبقى الايمان بالحساب بعد الموت ده اللي خلاه ملتزم وتقي. حلو الكلام. رقم 4، السمو الى التوحيد او العبادة الاتونية، ودي ظهرت في الدولة عصر الدولة الحديث على يد اخناتون. وده دعا لعبادة إله واحد اسمه آتون. قال لك سيبكم بقى من آمون، احنا هنعبد آتون. بتوع آمون ما رضيهمش طبعا الموقف. ليه؟ هقول لك دلوقتي. أساسا عبادة آمون كان مقرها طيبة، والحكم كان مقره طيبة. قال لك احنا هنعبد آتون. قال له مفيش آتون ولا مفيش الكلام ده. راح هو خد بعضيه ومشي، عمل عاصمة جديدة اسمها أخي تاتون تل العمارنة المنيا عشان ينشر ديانته الجديدة. طب يا ترى كهنة آمون سابوه في حالهم؟ راح وراه وكسروا له العاصمة. قال له مفيش ديانة جديدة. يعني مفيش ديانة جديدة؟ انت عايزنا نفقد هيبتنا الاجتماعية؟ عايز تقول ان آمون ملوش لازمة بناء عليه فاحنا الكهنة بتوع آمون ملناش لازمة؟ فحضرتك الكهنة دافعوا عن آمون مش حبا في الديانة، لكن حبا في الوضع الاجتماعي اللي كان ليهم. تمام. يا ترى في تواصل حضاري ديني ما بيننا وبين السودان؟ احنا نقلنا لهم عبادة إيزيس، وهم نقلنا عبادة إله اسمه دادون. كده خلصت حلقة الشنطة فيها كتاب دين. نروح نشوف حلقة جديدة.
ورجعنا مع بعضينا والحلقة رقم 13، مسألة عائلية. تعال ندخل في تفاصيل عائلة المصري القديم ونعرف يا ترى كان في فرق بين الأغنياء والفقراء في شكل المصري القديم وبيته وحياته ومدينته وتربيته للأبناء. هنكتشف إن في. تعال نحكي مع بعضينا ونشوف. مبدئيا عايزك تعرف كده مثلا لما نيجي نتكلم عن تربية الأبناء، الفقراء تمام، الأم هي اللي كانت مسؤولة عن التربية. الطفل الولد بيروح مع أبوه يتعلم مهنته، البنت قاعدة في البيت جنب ماما تعمل محشي. تمام. طب لما نروح للأغنياء، فحضرتك دول بقى بيجيبوا، مش الأم هي المسؤولة، مرضعة، كمان هنوديهم مدارس دولية. عايزك كمان تعرف إن ساعات كنا بنبعتهم بيت فرعون عشان يتعلموا يعيشوا مع أبناء فرعون. تمام، ده في تربية الأبناء. طيب حضرتك لما نيجي نتكلم عن الملابس، الفقراء كانت الملابس بتاعتهم مصنوعة من الكتان، كانت ملابس بسيطة، بس كانوا تمام بيعملوا تقليد للأغنياء في التصميم، يعني يلبسوا زيهم في التصميم. طب الأغنياء، قبل ما نروح للأغنياء، هو الكتان ده بنجيبه منين؟ من الزراعة، عشان كده ملابس الفقراء كانت مرتبطة بحرفة الزراعة. الأغنياء حضرتك بقى ده بيلبسوه من كتان رقيق زائد حرير، والحرير ده بنعمل له ايه؟ بنستورده، بنجيبه بالتجارة اهو من فينيقيا. يبقى تاني الأغنياء ملابسهم ارتبطت بالتجارة، لكن الفقراء ارتبطت بالكتان ده زراعة. طب الفقراء كانوا بيحاولوا يقلدوا الأغنياء في لبسهم، يا ترى في الخام، المادة الخام نفسها؟ قال لك لا، في التصميم، في الشكل. تمام. يبقى اتكلمنا عن تربية الأبناء، اتكلمنا عن الملابس، نروح نتكلم عن المباني، البيوت. جدك المصري القديم كان عارف ان البيت ده اساسا مش دائم، لانه حضرتك هيموت وهو بيسعى للحياة والخلود والدنيا اللي في الآخرة، مش الدنيا اللي في البداية دي. فلما جينا اتكلمنا عن المنازل، ما كانش مهتم بيها عامة. بس لما نيجي نشوف الفقراء، فحضرتك بيتهم كان بيتكون من حجرة، طابق واحد، فيه فناء. طب حضرتك تاني الأغنياء، فدول تقدر تقول مثلا حجرتين، تمام، ممكن طابق، طابقين. كان في ريسبشن، صالة كبيرة لاستقبال الضيوف. فرعون ده قصر، تمام، وقصر بقى بكل مشتملاته وأماكن للخيول إلى آخره. يبقى في اختلاف في المنازل، في اختلاف حضرتك في المباني، فهي المنازل. بس حاجة تاني، الاتنين كانوا بيتعملوا من الطوب اللبن، كل المباني. بس حضرتك كانوا بيستخدموا الأحجار للواجهة أو للبلاط، لكن البيوت كانت بتتعامل من طين اللبن. المعابد بس هي اللي كانت بتتعامل من الأحجار. تعال نتكلم عن حاجة تاني، إيه هي؟ تمام، إن إحنا هنقول إن إحنا أهو في اختلاف وطبقية ظهرت لدى المصري القديم، وده كان واضح في الحاجات اللي احنا اتكلمنا عنها تمام من شوية. نشوف مع بعضنا حلقة جديدة دلوقتي، تابعونا. ورجعنا في الحلقة 14 حضرتك. الوقت بيعدي بسرعة والمسلسل قارب على الانتهاء.
نص وقتي لشغلي وديني والنص التاني ربنا يهديني. دي حلقة النهاردة اللي هنتكلم فيها عن الموازنة اللي كان بيعملها جدك المصري القديم. جدك المصري القديم كان بيشتغل ويتعب، والدليل على كده انه عمل حضارة، بس في نفس الوقت كان في ترفيه، كان في جانب ترفيهي في حياته. الجانب الترفيهي ده بدأ بالألعاب مثلا. فلما نيجي نتكلم كده، نجح المصري القديم على الموازنة بين العمل واللهو، تمام، في نفس الوقت الترفيه من خلال الرياضيات. الرياضة مش الرياضيات اللي هي 1+1=2، ممارسة الرياضة. أول رياضة كان بيمارسها جدك المصري القديم مهارة أو رياضة الصيد. كان بيطلع يصطاد، وكان هنا في خلي بالك رباط أسري، وهو طالع يصطاد كان بياخد مراته وأولاده، هو راجع يجيب زهرة اللوتس عشان يزين بيها بيته. كمان كان في ألعاب رياضية تعتمد على القوة، وألعاب تعتمد هنا القوة زي المصارعة. في ألعاب بتعتمد على الحظ والتفكير حضرتك زي الشطرنج، وده لسه موجود حتى الآن، وده دليل على أن الحضارة المصرية تتسم بالاستمرارية. مهمة دي. كمان عندنا كان الغناء. المصري القديم كان بيدمج وسط شغله أغاني، يعني وهم بيزرعوا تمام بيحطوا البذور في الأرض وهم هلا هلا يلا يا عفروتو بيغنوا مبسوطين فرحانين. كمان كان عنده حاجة اسمها الموسيقى، تمام، والموسيقى عايزك تعرف إن حصل فيها تواصل حضاري مع أفريقيا، فأغلب الآلات المستخدمة لدى جدك المصري القديم كانت إفريقية. هنتكلم عن حاجة تاني بتدل على الترفيه أيضا، الأعياد. تعددت الأعياد عند المصريين القدماء، منها الدينية اللي خاصة بالآلهة، سواء الآلهة دي عامة فيحتفل بها الشعب المصري كله، أو خاصة بإقليم معين. الأعياد القومية اللي هي بتاعة الزراعة، اللي هي بتاعة البذر والفيضان. الأعياد الخاصة بفرعون زي عيد ميلاده وعيد توليه الحكم. والعيد ده أكتر واحد احتفل بيه عند جدك المصري القديم بيبي الثاني، احتفل بيه 94 مرة. تمام، احتفالات الجيش، ودي حضرتك كانت بتيجي مع الانتصارات، ودي أكتر ناس كنا بنحتفل بيها في عصر الدولة الحديثة، لأن حضرتك كان عندنا جيش وبنشارك والدنيا فل الفل وتمام. ماشي، ندخل بعد كده على الحلقة اللي جاية. عايزك تكون جاهز ومستعد ومجهز لبك وفشارك وقلمك وأدواتك، عشان الحلقات ديت هتفيدك، هتخليك تقفل بعون الله. لو وصلت لغاية هنا تاني بفكرك معلش، تمام، هتلاقي عندك في اليوتيوب كده تمام زر أزرق زي الفل، هتدوس عليه كده عشان تبقى معايا متابعني في القناة. هتلاقي كمان كومنت، سيب لي كومنت وقول لي رأيك في المحاضرة. تمام، هتلاقي لايك، يلا ادي لايك كده خلاص، يعني عشان لايك حسسنا ان احنا عملنا حاجة وتعبنا. خلاص، بالاضافة لو عجبك الفيديو كمان شاركه مع اصحابك. تمام. خلصت الحلقة، نشوف الحلقة اللي جاية بعد كده. ورجعنا مع بعضينا، والحلقة رقم 15، علمني الكتابة وارميني البحر. هو جدك المصري القديم كان بيعرف يكتب؟ طب ولو بيعرف يكتب ايه هي اللغة اللي كان بيستخدمها في الكتابة؟ مبدئيا انا جاي اقول لك ان جدك المصري القديم كان بيعرف يكتب، كان عنده لغة واحدة لكن حضرتك كان عنده لهجات مختلفة. تمام. كان بيكتب بايه؟ كان عنده قلم من البوص بيحطه في الحبر ويكتب. الاول كان بيكتب على الاحجار، بس بعد كده بيكتب على ورق البردي بعد اختراعه. تعال نشوف اللغات اللي كان بيكتبها جدك المصري القديم. اول لغة اسمها اللغة الهيروغليفية، واللغة دي كان بيستخدمها لكتابة نصوص دينية بس على جدران المعابد. الكتابة الهيروغليفية كانت صعبة لأنها عبارة عن نقوشات ورسومات، فبتاخد وقت وحروفها كبيرة لأن عبارة عن رسم. فحضرتك راحوا اخترعوا الكتابة الهيراتيقية، اخترعوها لكتابة الدين، المعابد، أو كهنة المعابد. فحضرتك دي برضو مرتبطة بالدين، بس في الغالب كانت بتكتب على ورق بردي. الديموطيقية، ودي لغة عامة أو عامية، ودي انتشرت مع العصر المتأخر. ابتدى حضرتك يكون في احتلال، ابتدت اللغة تبقى رقيقة وضعيفة، فطلعت اللغة الديموطيقية. اللغة القبطية، ودي دخلت لما انتشرت المسيحية في مصر.
ودي عباره عن خليط بين حروف الهيروغليفيه تمام وحروف تمام اللغه القبطيه او الرومانيه. يجي سؤال يقول لك انهي لغه ملهاش علاقه بالدين؟ دي لها علاقه بالدين، ودي لها علاقه بالدين، ودي لها علاقه بالدين. الوحيده اللي كانت تبع العاميه هي الديموطيقيه. تمام. ودي الجزء اللي خاص بالكتابه، ودي الحلقه ال15 من احداث مسلسلنا اللي احنا شغالين فيه عشان نخليك تقفل التاريخ مش بس تنجح. بعون الله هتقفل. وصلنا مع بعضينا للحلقة 16 اللي اسمها عشوائيات. هنحكي مع بعضينا في شوية حاجات كده مهمة. بص معايا يا حمادة تمام. الأدب المصري الحديث، مفيش حاجة اسمها أدب مصري حديث، احنا جايين نتكلم عن مصر الفرعونية، يبقى هنتكلم عن أدب مصري قديم. اصحى كده وروق بشتغلك. بص معايا تاني، هنتكلم عن الأدب المصري. الأدب المصري أقدم من الأدب الإغريقي ب25 قرن، يعني تقدر تضرب في 100 كده. تمام. حضرتك الأدب تمام المصري تعددت أنواعه، منه الديني، في نصوص كانت بتكتب على الأهرام دي في الدولة القديمة، في نصوص كانت بتكتب على التوابيت ودي في الدولة الوسطى، في حضرتك كانت بتكتب نصوص دينية بتكتب على كتاب الموتى ودي في عصر الدولة الحديثة. فحضرتك لازم تعرف ان دي نصوص خاصة بالأدب الديني. أدب الرواية والقصة دي حضرتك حكايات، منها الواقعي ومنها اللي مش واقعي. الأدب السياسي دي لما نقعد نشكر في الملك أو نذم في الملك حسب الفترة السياسية. يعني لما يقول لك عصر الدولة الحديثة أكيد كنا بنشكر في الملك. عصر الدولة الحديثة أيام إخناتون أكيد ما كناش بنشكر في الملك عشان في تمام ديانة جديدة هو عايز يجبرها لنا بالقوة. تمام. العمارة، عايزك تعرف ان العمارة عبارة عن المصري القديم في العمارة لانه كان شاطر في الهندسة، ده هناخده بعد شوية. انواع العمارة، مدن كان بيعمل المدينة دائرية في من جوه كومباوند كده، والاحياء مقسمة فقراء واغنياء، في احياء للفقراء ودي بيوت لازقة في بعضيها وشوارع ضيقة، في احياء خاصة للاغنياء شوارع واسعة والدنيا تمام. المقابر، وكانت اساسا فكرة نحفر ونحط الميت في البداية، بعد كده بقينا نعمل مصطبة، بعد كده بقينا نعمل هرم في مصاطب، بعد كده بقينا نحفر في الجبل وندخل الميت ونقفل عليه. المعابد، ودي منها جنائزية تمام، ومنها أساسا كانت معمولة للعبادة. جنائزية زي معبد حتشبسوت، ودي أساسا عشان نقرأ فيه الفاتحة على روح حتشبسوت وهي بتموت ونعمل لها تمام زي ما قلنا كده الطقوس الجنائزية واحنا بندفنها. في خاصة للعبادة زي الكرنك. هنتكلم عن حاجة اسمها مراكز العلم في مصر القديمة. كان في مدارس ودي ظهرت في عصر الدولة القديمة وكان فيها تخصص. مركز البحث العلمي، ودي حضرتك اللي هي الجامعة زي جامعة أون اللي هي عين شمس أو هليوبلس، ودي كان بيطلق عليها بيوت الحياة وكان لها دور مهم جدا في العلم. فهي مثلا كانت اخترعت التقويم الشمسي، يعني شاطرين في الفلك اهو. وكمان كان لها دور مهم في العصور المتأخرة ان هي حافظت لنا على اللغة وعلى الهوية في وقت اللي كان فيه مصر محتلة. المكتبات دي كانت بتتعمل في المعابد زي المكتبة اللي كانت في معبد رمسيس الثاني. ندخل على العلوم. جدك المصري القديم كان بارع في العديد من العلوم زي الحساب عشان حياته اليومية والزراعة، ويقعد يحسب تمام موسم الري هيجي امتى، موسم الفيضان، نسبة الضرائب، تمام الأرباح. الهندسة ده ظهر في بناء زي ما قلنا المعابد وبناء تمام المقابر وبناء حاجات كتيرة الأهرامات. الفلك قلنا كنا شاطرين في التقويم الشمسي لدرجة إن هم غشوه مننا وودوه اليونان. الطب والتحنيط كنا بنحنط المصري القديم، وانت عارف ان احنا كنا شاطرين في الطب من ايام إبرس البردية تمام. والتحنيط احنا عشان كنا عارفين ان في روح هترجع فتعرف تتعرف على الجتة بتاعتها ما تلاقيهاش اتحللت. الكيمياء، وده كنا بنصنع بيها ادوات للتحنيط تمام. كنا بنعمل كمان حاجات كده صبغة
تمام، كنا بنعمل منها أدوية. الفنون تعددت أنواع الفنون عند المصري القديم، منها تمام النحت ومنها الرسم والنقوشات. فحضرتك تاني احنا كنا مميزين كمصريين في حاجات كتيرة. حضرتك احنا كده وصلنا لنهاية الحلقة ال16. وصلنا مع بعضينا للحلقة الأخيرة من مسلسلنا اللي هنتكلم فيها عن جيش بلادي، اللي سيبته للنهاية علشان حضرتك هو يستاهل تمام ان احنا نتكلم عليه بشكل كويس. عايز اقول لك ان المصري القديم اساسا تعب في بناء حضارته، فهو كان مسالم بطبعه، مش عايز يدخل الحروب عشان حضرتك الحضارة بتاعته ما تنهارش. تمام، فدي حاجة كويسة. طب كلمنا عن نشأة الجيش. مبدئيا نشأة الجيش كان الاول كل اقليم ليه جيش خاص بيه، مفيش جيش نظامي لمصر. بدأ تكوين اول جيش نظامي في عصر بيبي الاول، لما حصل فيه جماعة كده ناحية فلسطين عايزين يحاربونا، رحنا حضرتك كونا جيش بقيادة ويني وطلعنا وانتصرنا عليهم. بس دي كانت بدايات تكوين جيش. لكن تم تكوين جيش نظامي لأول مرة في عهد الدولة الحديثة على أيام مين؟ جدك أحمس، والجيش اللي طرد الهكسوس. طب يا ترى الجيش ده دخل حروب؟ قلت لك دخل حروب، منها حروب دخلها تحتمس الثالث ومنها حروب دخلها رمسيس الثاني. حروب دخلها تحتمس الثالث كانت تمام في آسيا، تمام كانت بالظبط في سوريا عشان نرجع استقلال مصر، او مش نرجع هيبة مصر في الحتة ديت، عشان هم حضرتك كانوا عايزين يستقلوا ويسيبوا مصر، كانت سوريا جزء من مصر. طلعنا تعالوا اللي يعرف يفرجنا مش عارف يعمل ايه، بس رحنا لهم وانتصرنا عليهم بقيادة تحتمس الثالث. برضو حصل موقف كده مين؟ رمسيس الثاني، وطلع حارب الحوثيين وانتصر عليهم ورجع وقع معاهدة السلام معاهم بعد ما حاربهم وانتصر، يلا نتصالح. فعندك جيش مصر، جيش زي ما قلنا كان مكون من فرق، بعد ما تكون بقى والفرق ديت كانت تستخدم العديد من الأسلحة، منها السيوف منها الرماح منها القوس. فجيش مصر كان بيحفظ أمن مصر، كان أساسا عارف إن قوته متمركزة في أخلاقه مش في قوته العسكرية. يعني حضرتك لما كان بيغزو مدينة أو رايح يحافظ على يرد هيبته تمام إن محدش يحتلنا، مش هيروح يأذي أطفال أو نساء إلى آخره. فهو تاني كان معتز بقوته الخلقية بجانب قوته العسكرية. حضرتك كده احنا بعون الله خلصنا مسلسلنا. أتمنى يكون المسلسل عجبك، مسلسل متكون من 17 حلقة لمين المنهج كله. حضرتك هتسمعهم من هنا تقفل من هنا. انتظر محاضرة تاني فيها حل 3 4 5 6 امتحانات، مش هيطلع منهم امتحان آخر العام. ولو وصلت لهنا بفكرك ان حضرتك تمام عندك سبسكرايب، تدخل معانا قناتنا هتلاقي فيها حاجات كتيرة هتعجبك، شرح كمان للترم التاني، منصة هنقول تفاصيل كل حاجة في الوقت المناسب. تاني كومنت ادعينا فيه، مش عارف اتكلم من كتر ما انا تعبت عشان اشرح لك واوصل لك المعلومة. كومنت، لايك، ادخل معانا على القناة، اتمنى اكون افدتك. ان شاء الله هتقفل هتقفل. مع السلامة.